يا سمرة، ها سمرة، لين نفوت هاي النجف هاي الكوفة. وحدة سمرة، ها سمرة، لين نفوت هاي النجف هاي الكوفة. ها سمرة، لين نفوت هاي النجف. الله والله حلوة هاي الأغنية مال البصرة. البصرة البصرة البصرة. شنو هاي؟ ايش ما اقول؟ ما اقول. سمعت اغاني هاي، شنو الاغاني؟ مو انت؟ لا. مو انت؟ لا. ابوي راح اجيب الدفتر اعطيك املاء، باكر عندك امتحانات. راح اجيب الدفتر واجيك ابوي. ثانوني القراية نسمع البصرة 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 البصرة. البصرة البصرة البصرة. ابوي شو بطيت ابوي؟ والله ابوي صار عندي شغله ورحت وبعدين صارت شغله عندي. تعال خلنا نعطيك املاء. بابا اكتب لي مدرسه. مدرسه؟ ايه. كتبت بابا مدرسه. عافية، هاي مدرسه؟ بوي هي هاي مدرسه؟ اي بوي. بوي هاي للبصره مو المدرسة هاي. بوي هاي للبصره، انا قلت لك مدرسه، اكتب لي المدرسة، شنو للبصره بوي؟ هاي مدرسه؟ بوي هاي للبصره، اكتب لي معلمه. معلمه؟ اي. ها بوي كتبت معلمه؟ اي. شوف والله. بوي هاي مو معلمه، بوي هاي سمرة. لا بوي معلمه. هاي معلمه؟ شنو هاي؟ بوي اقول لك اكتب لي مدرسه تكتب لي البصرة، اقول لك اكتب لي معلمه تكتب لي سمرة، ادري شنو احنا مدرسه، شنو احنا مدرسه احنا، شنو تكتب لي سمرة؟ شنو تكتب لي البصرة؟ شنو هاي التفاهة هاي بالعراق؟ انا اعطيك مدرسه، احنا مدرسه، احنا مدرسه؟ اقول لك اكتب لي معلمه تكتب لي سمرة، شنو سمرة؟ شنو سمرة؟ قوم ما تقرا قوم. نطلع سمرة. خارج بصرة البصرة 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 البصرة.